فيه شيوخ قالوا حلال زي الأزهريين، وفيه شيوخ قالوا حرام زي السلفيين. والدكتور مصطفى محمود في كتاب عالم الأسرار قال حلال ليه، وكلمة ربا معناها زيادة، وربنا بيتعامل بالربا لأنه قال يمحق الله الربا ويربي الصدقات. يعني لو عطيت صدقة لفقير يعني عطيت قرض لربنا، وبيحوله لوديعة في بنكه، وبعد مدة بيديها لك وعليها زيادة. يعني كلمة ربا ما فيهاش مشكلة. وفي آية تانية بيقول لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة، ولو قال لا تأكلوا ربا بس يبقى الربا قليله وكتيره حرام، ولكنه كملها بأضعاف مضاعفة. يعني يبقى حرام لو عطيت لواحد مثلا 1000 وبعد سنة خدتها منه وعليها ربا يعني زيادة 1000، وكده يبقى ضعفها. أو خدت عليها ربا يعني زيادة 2000 أو أكتر، وكده يبقى ضعف مضاعف. ولو أحمد عايز كذا 1000 سلف، مين اللي هيديهوله؟ محدش، لأنه مش ضامن الفلوس هترجع ولا لأ. ولو ضمن هيشوف إنه الفلوس هترجع من غير ربا، يعني هتخسر كأنها لسه معاه وما شغلهاش، يعني من غير زيادة. ولو شغلها في المدة اللي بدأت من أول السلف لحد السداد في ذهب أو أرض أو أي تجارة، يبقى احتمال كبير إنه هيكسب، وممكن يكون المكسب كبير. ولو محمد معاه كذا 1000 وظروفه فرض عليه إنه مش عارف يشغلهم في أي حاجة، يبقى الفلوس هتقعد معاه سنين من غير ما تشتغل، يعني هيخسر كتير. وأحمد راح يستلف من البنك بمزاجه، يعني ياخد قرض، ولو ما خدش حاله هيقف وهيخسر كتير. ومحمد راح يحط في البنك بمزاجه، والبنك خدهم من محمد عطاهم لأحمد وخد عليهم ربا يعني زيادة مثلا 40%، وعطى من الربا أو الزيادة 20% لمحمد وخد هو 20%، فتح بيها بيوت موظفين البنك وضمن حق محمد، وخلى أحمد يسدد حتى لو كان أحمد بياكل حق الناس. وربنا بيقول لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم.